عيشوا في هذا الحلم شوية، حيت ملي غادي نفيقكم ما غتلقاو غير الدمار. العاصفة ملي كدوز كتخلي موراها الهدوء، غير هو بنادم كينسى باللي العجاج ديما كيرجع. يا بسم الله، زيدوا مرحبا، الحلوة ديالنا فيها ريحة المحبة. زيدوا تفضلوا. الله يعطيك الصحة رمانة، حلاوتك نقية بحال قلبك. بارك الله فيك ألالا ليمونة. حس براسي تقيل عليهم، كيفاش غادي نرد لهم هذا الخير؟ باغي نولي راجل يعولوا عليه، ولكن ما عرفتش منين نبدا. من بعد العز طحنا للذل، ولكن دابا كنتعلموا باللي الكبرياء والتكبر عمرهم ينفعوك في الحياة. جيت قاصده كرمانه، بغيت نبدا من الزيرو وما كاينش اللي غنتعلم منه الصدق بحالك. الفلوس ديال بابا ما دارت ليا سميه، بغيت نهار يشوفوني خوخيته بخدمتها وبقلبها. مرحبا بك خوخيته، ولكن الباب د الثقة كيتحل بالساروت ديال المعقول، والوقت غادي يحكم. خوخيته بغات تخدم معايا، بغات تبدا من الزيرو بوحدها. مادام حسيتي بها صادقة وانتي نيتك صافية، توكلي على الله. ريحه العروبية عاطيه في هاد الدرب، جا الوقت باش ندخلوا ليهم شوية ديال ال classe. الدنيا كتبغي المظاهر، وخا تكون الخدمة مغشوشه، الزواق كيخلي ال client حال فمو. مدام زيتونه، الشرف ليا تكوني اول وحده تذوقي عندي. المحلات الراقية خاصها عين راقية بحالك. المحل ديالك زوين وبسيطة رمانه، كيبان فيه داك الطابع ديال البدايات، البدايات اللي فيها الصدق كتعيش طويلة. مدام تمره، ردي البال رمانه، ديك الشوفه ماشي ديال الاعجاب، هذيك باغا تنقل الخدمة ديالك. رمانه ماشي محساده، ولكن صعيب تشوف ال clients ديالك كيمشيو يجريو عند اللي جايب ليهم الزواق. ال clients مشاو كيجريو عندها، تقول ما عمري درت لهم شي حاجة مزيانه. اللي كيمشي على الزواق خليه يمشي، خليك قوية الحبيبة. ما تخافيش يا بنتي، غير ضربني البرد شوية. سيري تفرجي مع باباك وماماك. مزيان، خلي العافية تشعل بيناتهم. التكبر ديال هاد التامره غادي يخدم المصلحة ديالي مزيان. اول ضربه غادي تكون في السمعة ديالها، ومنين تطيح رمانه بانانيتو غادي يطيح بوحدو. باب اصحاب الذوق الرفيع، المحل ديالي تدار باش يليق بالمقام ديالكم، حيت نتوما ما كتستاهلوش غير الحلوة، كتستاهلوا الهمه والشان. واضح باللي هنا خدموا على الصورة مزيان. دابا نشوفوا واش المذاق قد هاد الفخامة. مرحبا بك مدام زيتونه، بحالك ما كيوقفش مع الزحام. هاد الطبلة وهاد الديكور كولو مقاد على ودك. الحلاوة دازت فمها، ولكن السم ديال النفاق هو اللي داز لقلبها بلا ما تحس. لالا زيتونه، شرف كبير من اللي زرتينا. الحلوة ديالنا بسيطة ولكن البنه ديالها خارجه من القلب. تفضلي تذوقي. انا بان ليا بكل صراحة المحل ديال مدام تمره متكامل في التقديم وفي التفاصيل. اما عند رمانه حسيت بالمجهود موجود، ولكن ما وصلش لنفس المستوى اللي كنت كنتسناه. الا مدام زيتونه ما عجبهاش الحال بزاف، يمكن فعلا أن المحل ديال رمانه تبدل. شحال صعيب تبني بلاصة بالحب والنية، وفي لحظة تلقى راسك بوحدك كانك ما عمرك درتي ليهم شي حاجة زوينة. شوفي مزيانه رمانه، هادشي مخدوم، باين شي حد مصيفطها باش تهرس لينا السمعة ديال المحل. خوخيتا، السكات ديالي ماشي ضعف، خليهم يقولوا اللي بغاو، في الاخير الحق ديما كيبان. رمانه خليني نعاونكم في التوصيل، بغيت نضرب تماره ونحس براسي راجل. توكل على الله، غير هو التوصيل كيبغي الخفة والعقل. ناري على زهر عندي، اول فرصة عطاوها ليا زبلتها في وسط السوق قدام عباد الله. على سلامتك البطل، هذه طلبية ولا عملية انتحارية؟ ضحك اخويا، انا راه غير تلفت في هاد الضرب المنحوس. اللي كيطيح خصو يتعلم يوقف بوحدو. زيد معايا اصاحبي نوريك القوالب ديال التوصيل. واخا انا معاك، ولكن غير بشوية عليا، راه باغي نحمر وجه رمانه وما بغيتش نرجع خاوي. ما خاص حتى واحد يعرف، غير شوية ديال العيا ويدوز. ما بغيتش نرجع حمل عليهم من جديد. ما تخافيش يا بنتي، غير ضربني البرد شوية. سيري لعبي، راه جداتك بخير. هي مسكينه كتبيع الحلوة وانا كنبيع الهمه والشان بالثمن. الخدمة بالنية ما كتوكلش الخبز في هذا الزمان. الخطة غادية مزيان، الناس كيموتوا على النميمة. زيدي كبري الكذبة والزنقه غتكلف بالباقي. السمعة الا مشات كتبان هنا في هاد الكراسي الخاويين وفي هاد الحلوة اللي بقات كتسنى اللي يذوقها. كيبغي الفياق بكري، خليت سميت بابا اللور وجيت نكتب سميتي بيدي. يا بسم الله، المعقول ما كيحتاجش الزواق. جيت نتعلم ونخدم، وهذا الشيء بلاصتو الصندوق ماشي الكوزينة. رمانه خاصنا نواكبوا التطور، غادي نرتبوا هذا الشيء بطريقة ذكية، ولكن المعقول ديالك هو الساس اللي ما غيتقاسش. الحرفة خوخيته ماشي هي العبار السكر، هي النية والخاطر واليد اللي كتخدم بحب. تبارك الله هادشي طلع نقي، ديكور جديد ولكن الريحة د النية باقه هي هي. هذا هو الرباح. زعما قادات الديكور غترجع ليها الروح. كتحلم، الضربة الجاية غنخليها تسد المحل بيديها. حل عينيك في هاد الزناقي يا صاحبي، توصيل امانه، السلعة خاصها توصل نقية مقاده ماشي معجونه. عمرني ضربت تماره بحال هكا بيبو، ولكن الكرامة ديالي اللي طاحت خاصني نوقفها. داكشي اللي بغينا نعرفو جات حتى لعندنا. هادو راهم كيفرشوا القضية بلا ما يحسوا. النبشه في السوق كتبغي السكات. سمعت باللي ناس كيتخلصوا باش يهضروا عليها، وفلوس جاية من جهة داك المحل الفاخر ديال تمره. رمانه، هادشي ماشي غير صدفه. سمعت في السوق باللي كاين اللي كيتخلص باش يطيحوا السمعة ديالك. الضمير ديالي ما مرتاحش. هاد السيدة كتخدم بصدق وانا بهدلتها في السوق بلا ما نتعمق في خدمتها. مدام زيتونه، سمحي لي، واش فعلا شفتي الحقيقة كاملة ولا حكمتي على رمانه من غير ما تعطيها نفس الوقت؟ واش واقيلا عندك الصح، الهضرة ديالك فيقات فيا شي حاجة كنت كنحاول نتجاهلها. دخلي ديري لهم الفوضى في الحانوت، قولي الحلوة خاسرة وهضري بصوت عالي باش يسمعوك كاملين. عجيب هادشي، قلتي شريتي هاد الحلوة من عندنا، ولكن هاد النوع ما خرجناهش اليوم اصلا. شكون صيفطك؟ يا ربي تشافيني، ما بغيتش نكون تقل عليهم في هذا الوقت الصعيب. باين ليا باللي فيك شي حاجة وما بغيتيش تهضري. عرفت باللي هادشي ماشي طبيعي، هادو كيتخلصوا باش خرجوا علينا، ولكن والله الا كانت ليهم. شوفي بعينيك ارمانه، هاد الوراق هما السر. عوش هادي غير ديك الدوخه د الفياق. كملوا فطوركم براحتكم. يا ربي وقف معايا. علاش دابا كنشوفها مريضه وكنرجع نشوف راسي صغير وقدامها ما قادر ندير والو؟ دكتور افوكادو، الله يخليك شوفها، راه حالتها حاله، ركبيها خواو بها وما بقاتش كتحس بوالو. هاد السخفه جات من الثقل اللي هزاه لداخل، خاصها عناية جدية، الدواء في الوقت والراحة النفسية قبل الجسدية. يا ولدي غير سمح ليا، عذبتك في صغرك وها انا دابا متقلع عليك في كبرك. دير الواجب اللي عليك، وقف معاها كراجل، ولكن ما تخليش الماضي يرجع يعذبك. يا ربي صبرني، قلبي كيتقطع عليها، ولكن داك الولد الصغير اللي لداخل باقي كيبكي على حقه في الحب. انا مسامحك دنيا واخره، ولكن داك بنانيتو الصغير اللي كان كيحمل الدق ويسكت راه مات. عندك الحق ولدي، عيش حياتك وارتاح، هذا هو الدواء ديالي. سمحي لي، السكات ديالي في داك الوقت ما كانش حياد، كان مشاركة في الظلم. الله يسامح، ولكن قلبي ما بقاش محلول بلا حدود. اللي بغى يدخل خاصو يدخل بالنية. الدنيا مظاهر. خديت الفكرة العادية ديالهم ولبستها الذهب. ال client كيمشي مع اللي كيلمع، ماشي مع النية. ما تلعبيش معايا لعب الدراري الصغار، بغيت الشوهه تكبر. رمانه خاصها تخرج مكسورة باش بنانيتو يركع. جيت نفهم ماشي نحكم، وكنحس باللي اول مرة شفت الواجهة وما شفتش القلب اللي خدام هنا. دابا فهمت، تمرة خدعاتني ولعبات بيا. الغلط اللي درتو بقلامي غنمسحو بالحق قدام كل شيء. راك وليتي حرايفي، باقي غير الخلعة تمشي منك. مازال كنتعلم بيبو، الزعامه جاية في الطريق. الخيوط كلها تجمعات هنا وكل شيء كيرجع لنفس البلاصة. الخطة ولات واضحة. ليمون هو الراس المدبر، استعمل تمره وزيتونه باش يهرسنا. ملي وصل للرمانه حفر قبرو بيديه وما بقاش السكات دابا. سالا وقت السكات، البنه هي اللي غتهضر، واللي بغى الحق يجي يذوقو بلسانو ماشي بودنيه. اليوم الحقيقة خاصها تبان قدام الناس كاملين. رمانه، هاد المحل ما محتاجش الزواق، محتاج الناس تذوق الروح اللي كتحطي في هاد الحلوة. الخوف سالا وقته، دابا خاصني نوقف مع رمانه وخويا بانانيتو. سوقنا هذا وكنعرفوه، واليوم غنعريو على اللي كان كيشري النميمة بالفلوس. جيت نرد الاعتبار لمولاتو، الغلط وقع، ولكن اليوم جيت نمسحو قدام الناس كاملين. اليوم خاصني نوقف معاك ابنتي رمانه، حتى الا كان جسمي ما بقاش قادر. تعلمت الدرس بنيتي، خليك حدايا الزوينة ديالي. الضرب كامل واقف كيتسنى، واش الحق غيبان ولا الفلوس الغدر غادي تلوح رمانه؟ اويلي على حاله، واش بصح خاصكم هاد الشوهه كاملة باش تبينوا باللي راكم خدامين؟ خاصك تفهمي باللي السوق ديال الحرايفيه ماشي ديال اللي كتقلب على التعاطف باش تبيع. الرد ديالي ماشي باللسان، الرد ديالي كاين في هاد الطوابل. هادو هما وراق الخيانة، الفلوس اللي تدفعات باش تشوه السمية درمانه ها هي قدامكم. وهاد الوثائق كيفضحوا اللي كان كيفرق الفلوس باش يخسر السمعة د المحل. يا عباد الله، الكذوب كان كيتباع ويتشرى بحال الخضرة. انا سمعتهم كيتفقوا على الشوهه بالفلوس. التقييم ديالي كان ظالم، عماتني المظاهر. واليوم جيت نرد الاعتبار للرمانه قدامكم كاملين. هاد السيدة قلبها بيض، ضحات بروحها باش تجمع شملنا، وعمرها ما خدعات شي حد. واش نتوما مكلخين تيقوا هاد الشيء؟ رمانه وبنانيتو دايرين مؤامرة ضدي، كلكم عماكم الحقد ديالي. هذه خطه د رمانه باش تغطي على فشلها وتلصقها في ظهري. لعبتي معايا فاش كنت صغير، ولكن باش تقيس عائلتي دابا هذه ما غندوزهاش ليك. انت وتمرة تجمعتوا علينا باش دمرونا، ولكن هاد المرة انا راجل واقف وما غنخليكش تقيس عائلتي. كون بغيت نرد الصرف كون دمرتك بنفس طريقتك. الرجولة هي نغلبك بالحق وماشي بالظلم. من الاول قلناها، هاد الشي ماشي غير بيع وشرا، هاد الحب العائلة قسمناه معاكم واليوم رجع لينا. كل نهاية كتولد بداية جديدة. فريزيتا الصغيرة هازة تاريخ العائلة في يديها، وهي اللي غادي تكتب السطور الجايين.